ضد. كذلك يتدرج معنا الشيطان ولن يتركنا لأنه لا ييأس. أتدري متى يأتيك الشيطان؟ يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: يحضر الشيطان أحدكم عند كل شيء. ما معنى عند كل شيء؟ قال علماء الأصول: كل من ألفاظ العموم، أي حتى عند ساعة الاحتضار. وأنتم تعلمون أن الشيطان يحضر حتى في ساعة الجماع، والحديث صحيح في سنن أبي داود، ولا أريد أن أخوض في التفاصيل والبيان. عند الاحتضار، سبحان الله، أنت شاب قوي أعطاك الله عز وجل صحة وعافية، واستطاع الشيطان أن يلبس عليك وأن يأخذك ذات اليمين وذات الشمال. فكيف بأحدنا وهو على سرير الموت، نزل به أجله، يتمنى أن يخرج من هذه الدنيا على حال توجب له مرضاة الله جل وعلا، فإذا بإبليس يخطب في أتباعه ويقول: دونكم إنفاقكم هذا فلن تدركوه، إياكم أن يفلت منكم هذا. وقت الاحتضار، وقت الموت، لحظة الموت، لحظة الموت. ولكن أبشروا بمولاكم، أبشروا بمولاكم. من تعرف على ربه في الرخاء عرفه في الشدة، من تعرف على ربه في السراء لن يتركه وقت الضراء. لن يتخلى عنك ربك جل وعلا. من عاش على شيء مات عليه. لن ييأس إبليس منا حتى ونحن نغادر هذه الحياة. ومواقف السلف كثيرة ذكرها الإمام القرطبي رحمه الله في كتاب التذكرة. لا تقرأ. أنا أستغرب، أركب في الطائرة مع مجموعة من الهولنديين والفرنسيين والإسبان مجرد ما يجلس على الكرسي يأخذ جريدة أو كتابا أو يأخذ فائدة أو ونحن كنطلعوا وقتاش يعطيونا الماكلة. هذا هو. في القطار يقرؤون، في الباص يقرؤون. غايتهم دنيوية، غايتك أخروية. لماذا لا تقرأ؟ لماذا لا تقرأ؟ يقول ابن مسعود: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه من عمري، نقص فيه من عمري، نقص فيه من عمري، نقص فيه من عمري ولم أزدد فيه من عملي. هكذا كان السلف. يومك ضيف عليك، أحسن صحبة يومك ودهرك، اعمل لهذه الساعة. قيمة الوقت حتى إذا جاء أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت، ماذا يريد؟ ماذا يقول؟ ماذا يتمنى؟ ماذا أنت وأنا كل منا حينما ينزل بنا أجلنا ماذا يقول؟ ماذا يقول؟ أتمنى الرجوع إلى الدنيا. لماذا تتمنى الرجوع إلى الدنيا؟ لماذا؟ لتجارتك، لإكمال بناء العمارة أو الفيلا، لشراء سيارة، لإكمال صفقة من الصفقات. لماذا تتمنى الرجوع إلى الدنيا؟ ارجعوا إلى تفسير ابن جرير الطبري، ارجعوا إلى تفسير ابن كثير، ارجعوا إلى كلام الأئمة في هذه الآية. قال رب ارجعون. لماذا يرجع؟ لعلي أعمل صالحا. يريد أن يرجع للعمل الصالح، يريد أن يرجع ليصلح ما أفسد. فها نحن نخاطبكم اليوم وأخاطب نفسي أولا. لماذا لا نعمل صالحا؟ سنندم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم: ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا. فارجعنا نعمل صالحا، ماشي الحياة الدنيا لله واللعب والمفاخرة والمكاثرة. فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. الآن تيقنا. هذا إذا أردت أن تعرف قيمة وقتك فهذا الموقف الأول. والموقف الثاني موقف عجيب. قبل أن أذكره يحسن بأن أذكر ما ذكره الإمام البخاري رحمه الله في كتابه الصحيح موقوفا عن ابن عمر، وهي كلمة يحفظها الكثير من الناس لكن لا يعرف معناها: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح،
وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من حياتك لموتك. الله أكبر. وخذ من حياتك لموتك لهذه الساعة، وخذ من صحتك لمرضك. ينبغي علينا أن نعلم أننا وافدون على الله، والله جل وعلا نحسن الظن بالكريم المنان أنه سيحسن وفادتنا، فهل أحسننا نحن الظن بربنا جل وعلا؟ الموقف الثاني لمعرفة أهمية الوقت، وهو أن ربك جل وعلا سيسألك عنه. فماذا أنت قائل؟ وماذا أعددت من جواب؟ وهل في جوابك من صواب؟ قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الحسن أخرجه الترمذي والطبراني من رواية معاذ رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4، وفي رواية عن خمس من بينها وعن عمره، عن شبابه. كلها وقت، كلها أوقات. عن شبابك، عن حياتك، عن وقتك، عن علمك، عن مالك. هذه أسئلة سيسألها رب العزة والجلال كل واحد منا. هل أعددتم صوابا لهذا السؤال؟ من السائل؟ إنه رب العزة والجلال. الغريب ونحن نقرأ في نصوص الشريعة الإسلامية أنه ما من سؤال في الشرع إلا والجواب في كتاب الله أو في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنت تذهب للامتحان ولا تدري ما هو السؤال، ولا ماهية السؤال، ولا طبيعة السؤال، وقد تفاجأ بسؤال لم تكن قد قرر عليك في المقرر، وتستعد وتراجع وتقوم بدروس تقوية في المواد التي لا تجيدها. في الشريعة الإسلامية ما من سؤال ستسأل عنه إلا وجوابه في القرآن وجوابه في السنة النبوية. هذه الأسئلة الخمسة نعرف جوابها، الأسئلة الثلاث في القبر نعرف جوابها، من قبل منكر ونكير، من لدن منكر ونكير. من ربك؟ ما دينك؟ ماذا قلت في الرجل الذي بعث فيكم؟ هذه أسئلة سنسألها بين يدي الله عز وجل، الجواب في السنة. لكن السؤال من يوفق للإجابة؟ المحروم من حرمه الله، والسعيد من وفقه الله. لا أطيل عليكم، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلني وإياكم من الذين يهتبلون أوقاتهم بالعلم